شلونكم؟ باع، احكي لكم ارقى نكتة. لا. البارحه، لا لا، البارحة حكيت لكم ارقى نكتة كانت مال الحجي عبوس، يا بلا انتوا وردتوا. اليوم راح احكي لكم احلى نكته. اول نكتة سمعوها. فد يوم واحد دا يمشي بالموتور، صعد فوق الجبل، دا يمشي، مو يمشي بالموتور، وقف مالته البنزين، نزل جوا، شاف اكو مال مزرعه، سأل: عندكم بنزين؟ قال: لا، ما عندنا بنزين، بس عندنا حليب. جاب الحليب وحطه بالموتور، ما حطه بالموتور، جربه، يمشي يمشي شويه، يمشي يمشي، على غفلة يباع من ورا يقطع، يطلع جبل، ضحك عيني، اضحك عليه، لا وجهه وجهه. ايش قد حلوة. عليه مخيف يا مط يا boy، شغل boy. صاير يحكي كندي، هو كندي ما يعرف ترى. كندي يا ابو علي. رجعوا من كندي. ورا، خلينا نرجع. لا والله ما ادري، انا كلنا قلت لك اياه، لا تقول لي ولا اقول لك، روح الله يخليك. حبيبي اللي يقول لك. انا كلنا، انا قلت لك اياه، لكن مو احلى، لكن كلنا تروب مو تروب. ادري، بس انت شنو؟ ما اعترف، شفتونا؟ تعال شوف. بس ايش ما انا بس سويت لك اياها. تعال خلينا نتعارك، يلا. لا لا، ليه ليه؟ عارف شنو ليه؟ ايش تخاف مني؟ انا قلت يا رجال نروح الحج نعمان، لما نروح الحج نعمان نكت. يلا هيك، بعدين اذا كتلناه كتلة مضبوطه، كتلة من هنا مضبوطة بعوده. يلا. اليوم يصير بسلق هو وابنه، اليوم اخليهم على الشربايه، على الشربايه. يا شباب، على على هذا. عوده. الله، احكي له علاوي، احكي له، احكي لا دقينا شنو علي؟ عبوش، احكي له عبوش، احكي له عبوش. عبود لك دقينا دقه. لك لك. أبو هذا الحجي نعمان. البارحة هو كان دا يطلع، قتلناه من فوق، قاعد يستحفل، وقعنا بالقاع وانا بالعودة وش هذا بالعودة وهذا يجي تك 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 على هذا تكتك عاص، قاعد يشغل طبل، هذا ما ادري شنو لك، بس ارقى كتلة سوينا له، لك ظل يلحقون يركضون يركضون يركضون. هو جايبني. يركضون، اخر شيء فلتنا انا وياه، بس هذا خطيه كمش براشدي واحد وراها، فلتنا انا وياه طرد. كذا ماكو محسن، هو يم الدعوة كان يشبهني، قلت له بي. بعدين ظلينا نراقب الحج نعمان، وصل للسياره، ظلينا نلعب بالسيارة بالمفتاح، وراها رحنا انهزمنا، قلنا الفلوس انتهت. بس تدري سوي بحج نعمان؟ يا بسوينا قلاب. اليوم هم نسوي قلاب. اليوم هم نسوي قلاب حج نعمان، نطلع حرقتنا بيه ابد، نطلعها اليوم. يلا نشوف. بعدين الحج نعمان لا ما اقلبها عليه. هذا الشرق الاوسط لك فدي شقاوة عودين يضرب كله فيهم، صار شغله حج نعمان. عمي لو قلت لك ليش غشتوني بي؟ اليوم بدنا نسوي بس واحد. شو اسوي؟ نعمان لك اكبر فطير، لك ماكو خبر، هذا ابن جاسم، هذا شغل دعبولي جاسم، قلت هذا جاسم الدعبولي جاني. اذا حد نعمان هذا مراد طويل، نعمان هو وابنه، هو وابنه، حج نعمان هو وابنه، حج نعمان هو وابنه، لك خطير عبوشي هذا. امشي، خلينا نروح نضوجهم، خطير حط بنام هسه، حتى نروح نقلب عليهم اليوم. نقعد هنا، يلا شوي انت على حجي نعمان، خطيه حجي نعمان، حجي كبير كل شيء ما يعرف، حجي نعمان الدثو، حجي ماكو. يا ابن الموت، يا حجي نعمان، يا ابن الزميلة، يا ابن العرجة، يا حجي نعمان، ابوك ايش حجي هو ابنه جاسم الدعبولي حجي نعمان، طبقوا له الحجي نعمان ابو العوجة، طبقوا له خطيه. وراحوا أيست من غرق بالماي، يا دنيا خلص حيلي علي بهداي. شسوي الحظ والبختي، اودع حزني من صفحة. شسوي الحظ والبختي، اويلي اودع حزني من صفحة. شسوي الحظ والبختي، تعبت وياه، اودع حزني من صفحة وارد القاه. شسوي الحظ والبخت، تعبت وياه، اودع حزني من صفحة وارد القاه. جبت هموم وهموم ولا شفت الفرح يوم، زعل من عيني النوم ما يصالح وياي. جبت هموم وهموم ولا شفت الفرح يوم، زعل من عيني النوم ما يصالح وياي. اها اي راح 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 وراح وأيست من غرق بالماء. يا دنيا خلص حيلي علي بهداي، وراح وأيست من غرق بالماي. يا دنيا خلص حيلي علي بهداي، علي بهداي، علي بهداي، اي علي بهداي، اي علي بهداي. يا دنيا خسرت كل شي بعالشنطي، ما عنده عقل والله اللي يأمن بي. يلا اسمع صوتي. يا دنيا خسرت كل شي بعالشنطي، ما عنده عقل والله اللي يأمن بي.